السلام عليكم الدراري، كي دايرين؟ بخير، كلشي مزيان؟ نتمنى نلقاكم الاخوان هذا الفيديو في احسن الاحوال ان شاء الله. كيف كتشوفوا الاخوان، اليوم غندير فيديو جديد ان شاء الله من بلاصة جديدة الاخوان في برشلونه. هذه البلاصة الاخوان كيف كتشوفوا فيها غير الفيلات هنايا الاخوان، غير صحاب الحبة، صحاب اقاريض اللي كاينين هنايا. الفيديو اليوم الاخوان عندي هنايا، عندي هذا ال piscine هذا قديم الاخوان، راه حيدوا ليه دابا l'électricité، تحيدات ليه. وعندي هنا الاخوان ال radial largo، عندي هذا ال radial هذا كيف كتشوفوا فيه هذا الديسكو باش غنفيني هاد الحيوطه هادو، الحيوطه كاملين غادي نفينيهم ونقطع هاد البارات هادو اللي كاينين هنايا. المهم غندور على ال piscine كامل غادي نفينيه. كيف كتشوفوا الدراري غادي ندور على la piscine كامل نفينيه بال radial. هادشي اللي عندي نفينيه بال radial كامل باش غدا ان شاء الله غادي يجيو الدراري عاوتاني صحاب الصباغه غادي يديروا ليه الصباغه. من بعد الصباغه الاخوان غادي دار ليه ديك l'électricité ديال البيسينات الزرقاء. هادشي اللي كاين الدراري، يلا خليكم معنا. لقيتونا الدراري دابا عاد ساليت هاد ال bricole هذا في ال piscine الاخوان. هادشي الله يجعل البركة.